Maintenant, on va traiter le point numéro 2 à propos de l'appartenance et l'alignement. يعني الانتماء، l'appartenance والانتماء. يعني الانتماء وكاين l'alignement هو الاستقامة. نهضروا على النقاط المستقيمية اللي اليني، يعني كاين الالينيومون، كاين واحد الاستقامة جايين في خط مستقيم، ولا الالينيومون جايين في لا ميم لينية. لابارتونونس قلنا هو الانتماء، ينتمي الى الشيء، زعما هو ما منه. داك مثلا النقطة تكون تنتمي مثلا واحد النقطة تنتمي لإن دغوات، تنقولوا أنها إل أبارتيان على دغوات. لو بوان مثلا أ ينتمي، غادي نشوفوا بهذا الشيء، هذه الحالة هذه غادي نشوفوا. ولا لينيومون هي في حالات تيكون عندنا جوج النقاط أو ثلاثة أو أربعة أو خمسة، وتنبقاو نحاولوا نشوفوا واش جايين في لا ميم ليني. إلا كانوا هما كانوا في لا ميم ليني غادي يكونوا في لا ميم دغوات، إلا ما كانوش في لا ميم ليني راه تيكون خارج. دونك كيما تيبان لينا سور لا فيغور سي كونتر، هاد لا فيغور هادي عندنا لو بوان A, B et C, il appartient لا دروات دي. قبيله يمكن نسيت ما هضرتش على لا دروات دي، على لو سامبول كيفاش نديرو لا دروات دي. ان تنديرو اما لا دروات دي ما تنديرو نكتبو دي ونديروها اونتر بارونتيز، او تنكتبو جوج النقاط من لا دروات ونديروهم اونتر بارونتيز بحال هكا. بحال في هاد الحاله ناخد القلم مثلا، تنكتبو دي هكا ونديرو بين قوسين. هادي ماشي بين قوسين. نعاود هادي باش ما نخلطوهاش مع المعقوفة. نديرو القوس بين القوسين، او لا تنكتبو النقطة A ونكتب النقطة B وندير القوس. حتى هادي لا دروات ابي، اما بحال دابا هاد لا دروات هادي اللي بالازرق بالبلو، اما تنقولوا لا دروات نسميوها دي بين قوسين، او لا نقدروا نسميوها، تنشوفوا الى فيها النقطة A وفيها النقطة B ونسميها بي. نقدروا نسميوها اسي لان كاينه السي حتى هي. المهم تناخذوا جوج لي بوان من لا دروات وتنديروا لهم القوسين وتنرمزوا لا دروات، ولا تكون هو لو سامبول. هذا هو لو سامبول ديالها، تنرمزوا ليها. ماشي بحال قبيله فاش قلنا ا بي، بحال دابا هذه اللي لتحت، هذه اللي لتحت تشوفوها، هذه سي اون دومي دروات. انا ديما تنحاول اذا كانت بين معقوفتين تنقولوا ان سيغمون، دابا بين قوسين هو ان دروات. دونك نمشيو نكملوا. دونك عندنا ا بي سي، هادو il appartiennent، هذه هي l'appartenance. Les points A, B et C appartiennent à la droite D. On écrit الرمز ديال هكا هكا تنبغيو نكتبو. الا كتبنا بهذا الرمز، هذه كتابه رياضيه، ليكريتور ماتيماتيك. دابا في الرياضيات عندها واحد الكتابه اللي هي فيها الرموز بحال هكا. تنقولوا مثلا ها هي النقطه A، هذا الرمز هذا اللي في الوسط هو ابارتيان ا دي. هو هذا ناخذ بواحد اللون، ندوز عليه واحد اللون، هو هذا، هو هذا. هذه هي ابارتيان راكم تشوفوا. بي ابارتيان ها هي ا دي، يعني بي تنتمي الى دي، بي تنتمي الى المستقيم دي. بي ابارتيان على دغوات دي. سي ابارتيان على دغوات دي. علاش؟ لانهم هادو تينتميو ليها. هما هادو ثلاثه النقاط. كاين نقاط اخرين هنايا نقدروا نسميو هذه مثلا بواحد الاسم اخر. كاينه هاد النقطه مثلا نقدروا ناخذوا واحد لي بوين، مثلا ناخذ انا نوتخ بوين مثلا هنايا ونسميه ام، ونقول ام هكا ابارتيان. تدير هكا الرمز يدار، تدير هكا وتدير واحد الخط في الوسط، تيجي بحال شي او صغيره هكا. ابارتيان ا دي، تندير الرمز ديال المستقيم اللي عندي اللي هو هذا بين قوسين. ام ابارتيان ا دي، هذه هي ابارتيان. تقدروا نكملوا حتى لهنا. رمز ابارتيان تيتكتب هكا. لا نعاود،
تكتب هكا. هكا بحال شي او ابارتيان. ها هو دازا تشوفوه هنايا. دونك تنمشيو لي بوين او اي اف اللي هما ها هما. ناخدو ها نتوما عندكم او وعندكم هنايا اف. صافي نعاودو نوضحوهم. هنايا ها هي او وعندك هنايا اف. مالهم هاد لي بوين اف؟ كيس كيل زون لي بوين او اي اف نابارتيان با à la droite دي. لا تنتمي او واف، لا تنتمي ما يعني ما دخلاش في هاد لا دغوات، ما تنتمي لهاش، ماشي من العائله ديال، ماشي بحال ا و بي و سي اللي فوسط سميتو. اي اون ايكري او نابارتيان با ا دي، يعني ديك ابارتيان تنضربوا عليها، تنديروا واحد الخط، واحد لا لينا كتنديروا عليها واحد لابار باش تعطينا سميتو، يعني بحال هكا تنزيدوا واحد لابار في نابارتيان با هكا هكا صافي تنديروا عليها واحد لابار. او نابارتيان با ا دي، يعني او لا تنتمي الى الدي و اف لا تنتمي الى الدي. هذا دابا دونك واضح. غادي ننتقلوا لدابا هاد لو بوين هذا اللي هو لي بوين اليني، النقاط المستقيميه. النقاط المستقيميه، النقاط المستقيميه بحالاش في ليكزومبل اللي دزناه فايت في هاد لا دروات، بحال ا بي سي هما نقاط مستقيميه، وكنا زدنا حتى ام، ممكن نزيدو ام، ممكن نزيدو ان، لان هاد ممكن نزيدو نقطه، ممكن نزيدو نقطه، لان هاد لا دروات هادي هي مجموعه متكونه من مجموعه نقط، نقطه على نقطه، نقطه على نقطه، تعطينا واحد المستقيم. بوان بلس ان بوان بلس ان بوان بلس ان بوان تعطينا واحد ان انسومبل دو بوان، مجموعه من النقاط تعطونا اون دروات. اون دروات هي سي ان انسومبل دو بوان، ولكن خص دوك لي بوان تكون نقاط مستقيميه، ماشي نقطه هنا ونقطه هنا ونقطه هنا، لا يجيوني نقطات مستقيميه. بحال دابا مثلا نقدر مثلا جوج نقدر نتحكم فيهم ونديرهم مستقيميه، ونجيو نقول مثلا هاد النقطه هادي ونشد هاد النقطه وندوز حتى لهاد النقطه نقولها سميتو. ولكن ثلاثه مثلا كون كانت عندي نقطه هنا، فوالا بحال دابا هنايا كاين نقط اخرين، كاين نقط اخرين نقدر نقط فاش ما سميتو، كاين نقط اخرين، نقطه شي حاجه اللي خارجه ما تتعتبرش اليني. لالينيومون هو هذا. دونك جو ريكابيتول ولا نعاود لي بوين اليني. بوين اليني النقاط المستقيميه غنديروا ان ديفينيسيون. لا ديفينيسيون هو واحد التعريف ديال لي بوين اليني. تيقول لك 3 points sont alignés s'ils appartiennent à la même droite. بحال هنايا عندنا ا وعندنا بي وعندنا سي. اذا كانوا ثلاثه النقاط اليني، اذا كانوا مستقيمين بثلاثه، حيت جوج ساهل باش ندوز ان دغوات في جوج النقاط، هذيك اسهل حاجه هي ندير نقطه وندير نقطه وندوز بيناتهم خط من هنا ومن هنا وندوز لهنا ونمشي لهنا وندوز لهنا. ولكن ثلاثه خصني ضروري يكونوا مستقيمين. اذا كانت ديك وحده فيهم وحده في الثالثه تكون خارجه غير شويه ولا هذا، ما نقدر نديسينيو ان دغوات. دونك 3 بوين سون اليني، اذا كانوا هما اليني، اذا كانوا مستقيمين، يعني بان تنقولوا بانهم الى بارتيان على ميم دغوات. هذا تعريف. دائما ثلاثه النقط مستقيمين ولا جايين في خط واحد راهم تينتميو لنفس المستقيم، الى بارتيان لا ميم دروات. اكزومبل ا بي سي سون اليني، ها هو دي في هذا ليكزومبل عاودناه ا و بي و سي اليني. وممكن ناخذوا 3 4 من 3 للفوق، 3 للفوق تيكون الاشكال لان 3 جوج النقط قلنا تسهل باغ دو بوان، لان باغ دو بوان اون بو تراسي اون دروات. الا كان عندنا غير جوج النقط نقدروا نتراسيو، راني قبيله درتها في هذا المثال هذا، جوج النقط نتراسيو اون دروات. يكون عندنا ثلاثه خصنا شرط هما انهم يكونوا اليني. دونك هذوك الا كانوا عندنا 3 النقط اليني راه نقدروا ندوزو اون دغوات. ندير واحد المثال هنايا، مثلا هنايا في السبوره ناخذوا النقط نشوفوا حنا هنا ساهلين، وناخذوا واحد النقطه هنايا، واحد النقطه هنايا، فوالا، ونتراسيو نشوفوا واش هاد النقط اليني تدوزها. فوالا دونك هاد لي 3 بوين هادو اللي اختارينا ce sont des 3 points qui sont alignés. علاش؟ pourquoi? parce qu'ils appartiennent
à la même droite. Il appartient à la même droite. هنا في واحد لا رومارك قالوا هنا حيت هضرنا على 3 بوين. هنايا في لا رومارك on va parler de plusieurs points. ونقولوا plusieurs points هو بزاف د النقط عدة نقط باللغة العربية، عدة نقط أو لا سميتو plusieurs points sont alignés si la partie حتى هما لا ميم دروات. ربما يكونوا عندنا بزاف أكثر من 3 للفوق راهم plusieurs points ils sont alignés حتى هما تنسميوهم عدة نقط، تعتبر نقط مستقيمية إلا كانت تنتمي إلى نفس المستقيم. ناخذ واحد ليكزومبل، نمسحوا هاد السبورة هادي بعدا ونحاولوا ناخذ واحد اكزومبل ديال واحد لي بوين مثلا نقدروا مثلا نقولوا يكونوا مستقيمين. ناخذ النقطة هنايا مثلا، ناخذ هاد النقطة هنايا، ناخذ هاد النقطة هنايا، ناخذ هاد النقطة هنايا، هاودو 4 مثلا، ناخذ النقطة هنايا 5، هاودو مثلا 5 د النقط شفتوهم، ها نقطة 2 3 4 5 المهم بليزيور نقدروا نزيدو كتر ونحاولوا نطراسيو اون دغوات ونشوفوهم واش اليني. لقاش الا كانوا هما هادو مثلا انا راني حاولت انني ندير واحد ليكزومبل اللي كانوا فيه هاد النقط هما راه تيبانوا اليني، وباش غادي نزيد نبرر ويبان لينا باللي راهم اليني باش نزيد انا نوضح ونشرح باللي اليني غادي نشوف واش تربط بيناتهم واحد لا دغوات واحد لا ميم دغوات، واش هاد لي بوين هاد لي 5 بوين اسكيز ابارتيان على ميم دروات. دونك غادي ناخدو غادي نديرو لو تراسي. دونك غادي ناخدو من هنا وندوز فوالا شتي تيربط بيناتهم، فوالا نقدر ندوز فوالا تيربط بيناتهم. فوالا ها لو بوين الاول، ها الجوج، ها الثالث، ها الرابع، ها الخامس، وزيدو زيدو زيدو زيدو. دونك هادو plusieurs points sont alignés s'ils appartiennent à la même droite. دونك هنايا غادي نكتفيو بهذا القدر بالنسبه لا دغوات، يعني اللي شفنا شكون هو لو سيغمون، شفنا شكون هي لا دغوات لا دومي دغوات، درنا شي شويه على لي بوين زالينيي وكيفاش كيفاش نقدروا نتراسيو لا دغوات. ديما تنقول بان نقدروا باش نتراسيو اون دغوات نكتفيو نقدروا يكونوا عندنا غير 2 بوين، يكونوا عندنا 2 بوين. لو بوين مثلا هنايا وهنا مثلا يكون عندك و بي و بي وتراسي اون دغوات. الا كانوا عندك بليزيور بوين وبغيتي الا كانوا هما كانوا اليني دونك الا بارتيان لا ميم دغوات، كانوا بليزيور بوين اليني الا بارتيان لا ميم دغوات. الا ما كانش شي نقطه اللي كانت مثلا خارجه على مثلا هاد النقطه، مثلا هذا مثلا نسميوه هنايا مثلا نسميوه حنا اف، هادي اف مثلا، وكاينه هنا نقدر نقولوا هاد النقطه اف، هاد النقطه اف ان بارتيان با لهاد لا دغوات هادي لا تنتمي لها. اذا هنا نكتفيو بهذا القدر، وان شاء الله في الدرس القادم نكملوا الدرس ديالنا على لا دغوات. غادي نشوفوا لي دغوات سيكونت، نشوفوا لو بيربونديكولاريزم، نشوفوا لو باراليليزم، يعني غادي نشوفوا لي دغوات التقاطع ديال لي دغوات سيكونت، نشوفوا لو بيربونديكولاريزم يعني التعامد، ونشوفوا لو باراليليزم التوازي. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.